عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم اعزائي المشاهدين، وصفة جديدة من وصفات الشيف خلود. النهاردة اعمل لكم فشار بالنوتيلا. اول حاجة كده حطيت الزيت والذرة، هغطي بقى واسيبه كده يفرقع كده كويس، وبعد كده نبتدي بقى نحط النوتيلا عليه. زي ما احنا شايفين كده الفشار بالنوتيلا حاجه كده تحفه. اذا كان حطيت عليه النوتيلا كده وقلبتها فيه. اذا كانت الوصفه عجبتكم، تنسوا الاشتراك في قناتي وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من مطبخي اول باول.